بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس. Lesson number 6. همزة فتحة أ، با فتحة با أبا، دال فتحتان دن أبدا، همزة فتحة أ، حا فتحة حا أحا، دال ضمتان دن أحد، همزة فتحة أ، خا فتحة خا أخا، ذال فتحة ذا أخاذ، همزة فتحة أ، ذال كسرة ذي، أذي، نون فتحة نا أذينا، همزة فتحة أ، ميم فتحة ما أما، را فتحة را أمارا، همزة فتحة أ، نون فتحة نا أنا، با فتحة با، خا كسرة خي باخي، لام فتحة لا باخيلا، با فتحة با، را فتحة را برا، را فتحة را برارا، تا كسرتان تن برارة، جعل جماعة، حسد حشر، خشية خلاق، خليق ذكر، رفع، رقبة، سرور، سفرة، صحفا، وسطا، طباق، طباقا، طوى، طوى، عباس، عدال، علاق، عماد، عنابا، غين فتحة غا، با فتحة با غبا، را فتحة را غبارا، تا ضمتان تن غبرة، فعل قطرة، قتيل، قدر، قرئ، قسام، كباد، كتب، كسب، كفار، كفوا، لبادا، لمزة، لهاب، مساد، نخرة، وجد، وسق، وقاب، واو فتحة و، لام فتحة لا ولا، دال فتحة دا ولد، واو فتحة و، ها فتحة ها وها، با فتحة با وهاب، ها ضمه، ميم فتحة ما هما، زا فتحة زا همازا، تا كسرتان تن همزة، ها ضمه، دال فتحتان دن هدى.